نعيش بلا سماحة ويتعايشنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب أبتحي أشعر أحلى الكلام عما عشر بين الأنام هذا هو صلى على النبي محمد صلى عليه وآله كلها بالآمتك لا نعيش بلا سماحة وانت عايشنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب إلا هذه الأرض لو نعيش بلا سماحة وإن تعايشنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب أبتحي أما حبة عشر بين الأنام هذا هو دين السلام صلى على النبي محمد اللهم صل